السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا بيكم. اتكلمت قبل كده المره اللي فاتت في الويننج اوف ريسبيراتوري سبورت. كان عندنا امل كبير ان احنا نخلصه في مره واحده، لكن الحقيقه يعني كان صعب شويه، تعبنا يعني وانتوا كمان تعبتوا. فلقينا انه عملنا النون انفيزيف، هاو تو وين نون انفيزيف ريسبيراتوري سبورت، اتكلمنا عليه، وسيبنا الانفيزيف اللي هو الميكانيكال فنتيليشن قلنا نقوله بقى في مره لوحده لانه طويل شويه. طبعا سيبنا واتفقنا من الاول خالص ان احنا هنسيب الهاي فريكوانسي لانه لوحده كده هنقوله كله ونقول معاه الويننج، فيبقى في مره لوحده ان شاء الله قريب. خلينا نشوف بقى هاو تو وين ذا ميكانيكال فنتيليشن. اهلا بيكم. طيب نبقى فاهمين الكونسبت زي ما قلنا قبل كده في النون انفيسيف. الكونسبت اوف ويننج، الكونسبت انك توين. هم 4، خلينا نقولهم كده 4 كونسبت مهمين قوي، برنسبلز اوف ويننج، نعرفهم ويبقوا اول حاجه كده من البدايه، يعني من الاول. اول حاجه انك توين الموست هارمفول اليمنت في السبورت، ادي واحد. تاني حاجه انك توين 1 بارامتر 1 باي 1، ما ينفعش توين 2 بارامترز مع بعض. تالت حاجه في البرنسبلز دي انك توين جرادوالي، ما ينفعش توين دراماتيك. واتفقنا على موضوع الويننج جرادوالي، قلنا كله، قلنا انك هتوين التايدال فوليوم توين باي هاف 0.5، يعني هو 6 تخليه 5.5، هو وبعدين 5 وبعدين 4.5. تمام، ادي واحده. لو هتوين البي اي بي توين بال2، يعني 22 تبقى 20 و20 18 و18 16. هتوين البيب يبقى بال1، ال1 تاخد الاول سي بيب 8 يبقى 7 يبقى 6. هتوين الفلو برضه يبقى بال1، هتوين هو على 4 لتر بير مينت خليها يعني 4 تبقى 3 وبعدين 2. طيب وقلنا لو احنا عايزين نوين بسرعه وعايزين نوين يعني البيشنت كويس والبلاد جاز تمام وعايزين توين مور، وين برضو جرادوال، يعني انزل 1 ستيب واستنى ساعتين وانزل ستيب كمان. تمام. رابع حاجه واخر حاجه في البرنسبل اوف ويننج انه every step of winning should be monitored بايه؟ بالبلاد جاز. لازم بلاد جاز بعديه عشان تشوف انه البيشنت ستيبل ولا لا، البي اتش نورمال والسي او 2 على اللور سايد ولا البيشنت ديتيريوريتد. طبعا هيتضاف ليها الكلينيكال كونديشن يعني، بس يعني دي هي النهايه، الحاجه اللي بتبين الايه الانترنال تشينجز. لكن الاكسترنال تشينجز ككلينيكال كونديشن واف اي او 2 ريكوايرمنت وساتيوريشن والورك اوف بريزنج، كل الحاجات دي هتشوفها بعينيك، دي مهمه برضه. طيب يبقى دي البرنسبل اوف ويننج. طيب ايه تاني في الويننج؟ علشان توين هتوصل اكستوبيشن، هنقول بقى وين تو اكستوبيت ا بيشنت. بس قبل ما تعرف وين تو اكستوبيت لازم تو اوبتمايز الكلينيكال كونديشن اوف ذا بيشنت علشان تو بريبير البيشنت دوت لسكسسفول ويننج وسكسسفول اكستوبيشن. ايه الحاجات اللي تعملها؟ مجموعه حاجات كده تبقى عارفها في الاول كده، تبدا تعملها عند قبل الويننج، يعني ممكن دايز قبل الويننج لو في فرصه، يعني لو البيشنت هيقعد فتره. هتعمل ايه؟ اول حاجه تبقى عارفها انه الويننج والديسيجن اوف اكستوبيشن دي مالتي ديسبلينري تيم ديسيجن. يعني ايه؟ يعني يو هاف تو ديسكاس ذيس ديسيجن مع تيم كامل، ديسكاس وتاجري على وان بلان للايه؟ للاكستوبيشن والويننج. ادي اول حاجه. تاني حاجه تو تراي تو اوبتمايز الكلينيكال كونديشن اوف ذا بيشنت. توبتمايز الكلينيكال كونديشن ازاي؟ انك تدي جود نيوتريشن، تخلي النيوتريشن والالكترولايتس كلها تمام، الفوسفورس والكالسيوم والالكالين فوسفاتيز، كل الاليمنت اوف نيوتريشن. البروتين ليفل يبقى وذ النورمال رينج، كل النيوتريشنال اليمنت تبقى وذ النورمال رينج. وبعد كده كمان الفلويد، يعني تو اوبتمايز الفلويد، يبقى البيشنت بيعمل يورين اوت بوت كويس، البيشنت ما يكونش فيه اديمه يعني ولسه اديمتس وانت تروح تعمل له اكستوبيشن، لان ده هيأفكت الديسيجن، هيأفكت الاكستوبيشن. او ان يكون هو ان بي او بقى له اسبوعين والبيشنت كان عنده نيك ولسه ما بداتش فيدنج تروح تعمل اكستوبيشن برضه. يعني لازم تو اوبتمايز النيوتريشنال كونديشن والاي في فلويد سبلمنت عنده. الحاجه اللي بعد كده ضروري توبتمايز الكافيين، يكون عنده جود ليفل من الكافيين. وانك انت ممكن تدي كمان لو انت هو سمول او سايز قليل، يعني لو بيرث ويت وستيل الويت قليل، ممكن ومتوقع انه يعني يجي له ابنيه ولا حاجه، ممكن تدي له 1 لودنج اوف ايه؟ كافيين قبل الاكستيوبيشن، قبلها بساعات يعني.
الحاجه اللي بعد كده المهمه انه البيشنت دوت لو هو بقاله فتره طويله انتيوبيتد ضروري تكونسيدر الاستيرويد اللي هي فور اكستوبيشن. هتساعده كتير قوي لان بيبقى في اديمه في الايه في الفوكال كوردس، وممكن بعد ما تعمل اكستوبيشن يحصل له ابنيا برضه وما يبقى نوت سكسسفول انتيوبيشن. اخر حاجه بقى والحاجه اللي ما تتنساش انه ضروري تبقى مطمن وعارف وشايف ان البيشنت ده مش على سيديشن، لا يكون عمال تديله مورفين هاي دوز ولا تديله فينتانيل وهو يعني على هاي دوز من السيديشن وانت تروح تعمل اكستوبيشن، ديفنتلي هتلاقيه بقى ابنك. فضروري توين الاول السيديشن ايا كانت ولغايه لما تعمل لها ستوب، وبعد ما توقفها تبقى مطمن ان هو تريجرنج كويس وبريزنج كويس. واحيانا بس خد بالك احيانا انت بتبقى تظل محتاج لو دوز من السيديشن مش عشان السيديشن، عشان الانالجيزيا لسبب ايا كان السبب، يعني بيبقى البيشنت محتاج بين كيلر قوي، فاحيانا بندي مورفين بس تديله لو دوز وتبقى مطمن ان الدوز دي مش سيداتيف دوز بس مجرد انالجيزيك دوز. خلينا بقى نجاوب على السؤال اللي بنقضي نص عمرنا فيه، when to extubate the patient. طيب عايزك تبص على الاكستيوبيشن، ركز بقى نبص على الاكستيوبيشن از ا كلينيكال كيس. يعني ايه كلينيكال كيس؟ يعني ايفالويشن اوف كلينيكال، اي كلينيكال كيس، اي كلينيكال اي كيس في اي حته بيعملوا لها ايفالويشن. الايفالويشن بيبقى بايه؟ معروف جدا اكاديميك بقى، هيستوري واكزامينيشن وانفستيجيشن. كويس؟ الهيستوري دايما احفظوهم، بنكررهم عشان نحفظهم. الهيستوري انتي نيتال ونيتال وبوست نيتال. الاكزامينيشن دايما جنرال ولوكال، والانفستيجيشن دايما لابوراتوري وراديولوجيكال. تمام كده؟ تمام. يبقى انت لما تيجي تقول اوكي انا اي ويل ديسكاس وثينك اباوت ان انا اعمل اكستيوبيشن، يبقى ايه؟ تحط السكيم ده قدامك كده وتبدا تمشي فيه واحده واحده. تاخد الهيستوري، هل البيشنت كان عنده انتي نيتال هيستوري ممكن تو افكت الاكستيوبيشن ولا لا؟ بعد كده يعني مثلا زي ايه؟ زي البيشنت ده يكون عنده انتي نيتالي، يكون عنده اي فاميليال ديزيز زي الماسينيا جريفيس مثلا. ممكن بعد كده هو هيبقى عنده هايبوتونيا او عنده سيجنيفيكانت فاميلي هيستوري بديسمورفيك ديزيز، والديسمورفيك ديزيز ده كان فيه هايبوتونيا. انا هديك مثال بس لكل حاجه كده بسرعه، بس بعد كده عشان ما نطولش انت بعد كده ممكن تريتريف يعني اسباب كتير قوي. مثلا في الدليفري اللي هو النيتال هيستوري، يكون بيشنت عنده تروما وجاله اي في اتش، ممكن بعد ما تاكس بيشنت يجي له قبل. البوست نيتال طبعا تطمن ان مفيش سيبسس، وتطمن ان يكون البيشنت ده ما عندوش مثلا هاي جوندس ممكن يحتاج اكستشينج او اي بروبلم كود افكت الجنرال كونديشن بتاعت البيشنت وتافكت الايه الاكستيوبيشن بعد كده. في الاكزامينيشن ضروري جنرال اكزامينيشن ولوكال اكزامينيشن. يبقى البيشنت ما هواش، احنا قلناهم قبل كده فاكرين، قلناهم بالتفصيل. قلنا الجنرال اكزامينيشن دول 10 حاجات 10 نقط كده لازم نشوفهم كلهم، يعني نستدي نكزامن البيشنت فيهم. كان منها البالور والجوندس وان هو يكون عنده سيانوزد ولا لا، ومعاهم الثلاثه فيتال ساين. جنرالي كده ال10 كريتيريا دول يكونوا ويزن نورمال رينج، يعني ما يكونش البيشنت هايبرتنسيف مثلا وتروح تعمل له اكستوبيشن، او هايبوتنسيف، او يكون البيشنت هارت ريت عنده هاي تاكيكارديك مثلا 200 وتعمل له اكستوبيشن. لازم تسولف اي بروبلمز. خلاص؟ الكلينيكالي بقى على الشيست ما يبقاش تاكيدنيك ولا ريتراكتد وانت تعمل اكستوبيشن، لانه معناها ستيل هو نوت ريدي للاكستوبيشن. طيب ده الجنرال. اللوكال اكزامينيشن هي مهمه في ايه؟ في انك انت يبقى عندك جود اير انتري، ما يبقاش في ديمينيشد اير انتري وتعمل اكستوبيشن، او عندك سيجنيفيكانت ابدومال ديستنشن، لان اول ما تشيل التيوب هتلاقي الديستنشن ده يعمل كومبريشن على الشيست ويعمل له ابنيا، وهكذا بقى. انت يو هاف تو اكزامين كل السيستم انك انت تبقى مطمن انه ما فيش سيجنيفيكانت ديزيز في الاذر سيستمز غير الريسبيراتوري اللي انت هتعمل فيه اكستوبيشن. نيجي بقى للانفستيجيشن. ضروري هما حاجتين، احنا ما بنعملش غير حاجتين، هو البلاد جاز والاكس راي. ضروري الاثنين يبقوا ريسنت، يبقى عندك ريسنت بلاد جاز يعني وزن اور، يبقى عندك شايف جاز نورمال. بس فيها نقطه مهمه قوي انا مش فاكر قلتها ولا لا، انك انت لما بتيجي تعمل بلاد جاز لبيشنت على فنتليتور دايما تبص على البي اتش وعلى السي او 2 وتبقى مطمن وتلاقي السي او 2 واشنج يبقى تمام. بس ارجوك ما تنساش تبص على البيز اكسس، لان البيشنت ده لو فيه سيجنيفيكانت هاي بيز اكسس، يعني البايكارب لو وعنده ميتابوليك اسيدوزس، ممكن تبقى كومبنسيتد، يعني تلاقي البي اتش نورمال بس ما زال فيه بيز اكسس. لما تلاقي فيه ستيل سيجنيفيكانت ميتابوليك اسيدوزس، وهي عاده ما بتبقاش عاليه قوي، يعني بتبقى -6 و-7 -8، فلو لقيت دي حل المشكله الاول قبل ما تعمل اكستوبيشن، لان ممكن بعد الاكستوبيشن الاسيدوز دي تزيد وتعمل له ابنيا، وشفنا الحالات دي.
بعد كده الاكس راي ضروري اكس راي جديده، يعني ما تبقاش اكس راي من اسبوع. اكس راي بقى لها معموله في نفس اليوم، فيها كلير شيست كلير لانج، يعني ما فيش كولابس، ما فيش انفلتريشن، ما فيش اي حاجه تانية، تبقى شايف لانج كويس. يبقى انا كده عملت هيستوري اكزامينيشن وانفستيجيشن. لسه بقى الماشين الفنتليتور، في بارامتر في الفنتليتور ضروري انكارجنج يو وتقول لك اوكي البيشنت ريدي فور اكستوبيشن. ايه هي؟ ابتديها كده من البارامتر اللي انت بتعمل لها ادجستمنت في السيتنج. يعني ناخد مثلا لو انت بتدي في جي وتايدال فوليوم، ضروري التايدال فوليوم يبقى 4.5 اور ليس، يعني ليس ذان 5 خلينا نقول كده. تاني حاجه البي اي بي، لو انت بتدي تايدال فوليوم انت هتستخدم ايه؟ يوزد بي اي بي، يعني هو بيحتاج بي اي بي قد ايه عشان يدخل التايدال فوليوم اللي انت ظابطه بالفي جي. ضروري يكون هنقول بري تيرم، يعني هقول رقمين دايما، الاولاني بتاع البري تيرم والتاني بتاع التيرم. في البي اي بي 12 15، 12 بري تيرم و15 التيرم، يكون يوزد ده عشان يدخل تايدال فوليوم اللي هو ليس ذان 5. طيب الايه تاني؟ الاف اي او 2 شود بي ليس ذان 30. المين اير واي بريشر مهم. المين اير واي بريشر انت مش ما بتظبطوش يعني، ها، ده الفنتليتور اللي بيطلعه اتكلمنا عليه قبل كده. المين اير واي بريشر لما يطلع في الفنتليتور يبقى انت عايز تشوفه ريزنبل اير واي. في البري تيرم يكون 7 تو 8، وفي التيرم يكون 8 تو 9 في التيرم. كويس. طبعا دوت دليل على ايه؟ دليل على الكومبلاينس بتاعت اللنج، لانك انت لما اللنج ستيف بتحتاج بريشر عالي، فالبريشر عايز يزود المين اير واي. لكن لو انت بتستخدم ريزنبل اف اي او 2 والبيشنت ساتيوريتد والبريشر اللي بتستخدمه عشان تدخل التايدال فوليوم لو، هتلاقي المين اير واي بريشر اللي هو الماب هتلاقيه لو. ده معناه انه البيشنت اللنج كونديشن از جود. اخر حاجه بقى في الفنتليتور وفي الاسسمنت بتاع الفنتليتور حاجه اسمها سبونتينيوس بريزنج تيست، وده تيست بيعمله الريسبيراتوري ثيرابيست، بيتعمل خلال دقائق كده، بيوقف هو المود ويسيبه على بس سي باب ويشوف اذا كان هيحصل دي ساتيوريشن او هيحصل له ابنيا. هو طبعا ليه بروتوكول كده عندهم بيفضلوا يعملوه بطريقه معينه، لكن هو المهم في الموضوع ده ايه؟ انك تبقى عارف انه السبونتينيوس بريزنج تيست هو نوت مانداتوري في كل بيشنت، يعني مش لازم تعمله. والحاجه الثانيه انك انت ممكن تعمله ويفيلد السبونتينيوس بريزنج وبرضه تعمل له اكستوبيشن، او العكس، يعني ممكن يبقى سكسس، يعني يبقى السبونتينيوس بريزنج تيست سكسسفول وبرضه ما تعمل اكستوبيشن. فهو بارت من الايه؟ من الباكج، ما بي مش مانداتوري ان هو يبقى سكسسفول تكستوبيت ولا فيلد تبقى تو ويت فور اكستوبيشن، لكنه بتحطه مع الاذر بارامتر يكمل الصوره ويكمل الباكج كلها، وحسب الفاينل كونكلوجن بتاخد الديسيشن. ده كان موضوع الويننج، موضوع حلو طبعا ومهم، لان احنا زي ما قلت لكم نقضي نص حياتنا في الاجابه على سؤال when to extubate a patient، والنص الثاني الحقيقه في السؤال الثاني بقى when to intubate a patient يعني. طيب اتمنى يكون الموضوع مفيد، اتمنى ان احنا نكون غطيناه. اذا كان حد شايف ان احنا نسينا نقطه ولا حاجه ممكن يكتبها لنا في الكومنت وممكن نعلق عليها بعد كده في المرات اللي جايه. شكرا، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.